بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، ومرة أخرى فيديو جديد من سلسلة اعتراف خطير. الاقتباس اللي هنقرأ منه النهاردة من كتاب بعنوان العهد القديم كما عرفته كنيسة الإسكندرية، طبعة دار مجلة مرقس. مش مكتوب من المؤلف بالظبط، غالبا هو شبه كتاب فكرة عامة عن الكتاب المقدس، يا إما متاخد من مقالات تبع مجلة مرقس، أو مؤلفه أحد رهبان دير الأنبا مقار، الدير المشهور اللي خرج منه الأنبا متى المسكين أو الأب متى المسكين، الدير المشهور جدا التابع للكنيسة القبطية الأرثوذكسية. الاقتباس ده بيتكلم عن العهد القديم، وزي ما قلنا قبل كده من ضمن أدلة إثبات تحريف العهد القديم إنك لما بتقارن ما بين المصادر المختلفة لنص العهد القديم بتجد إن ما بينهم مئات الاختلافات في كل الدرجات والطبقات. لو احنا جينا نقول الكتاب المقدس ده متكون من ايه؟ متكون في الاساس من اصفار، والاصفار مكونة من اصحاحات، والاصحاحات مكونة من اعداد، والاعداد مكونة من كلمات، والكلمات مكونة من حروف. من اصغر قطعة مكونة لنص الكتاب المقدس لاكبر قطعة مكونة للكتاب المقدس اختلافات اختلافات اختلافات. فلما تيجي تقارن ما بين النص العبري والنص اليوناني ستجد اختلافات من ناحية عدد الأصفار، ستجد اختلافات ما بين السفر الواحد في عدد الإصحاحات، هتجد الاختلافات في نفس الإصحاح في النصوص والكلمات والحروف. أي بني آدم عمل مقارنة ما بين مصادر العهد القديم أدرك هذا، حتى واحد من كبار القديسين من كبار آباء الكنيسة، واحد زي أوريجانوس الإسكندري، كان مدير مدرسة الإسكندرية اللاهوتية وأحد أشهر الآباء المعلمين في القرن الثالث الميلادي. أوريجانوس عمل حاجة اسمها الهكسابيلا السداسي، والهكسابيلا دي كانت عبارة عن مقارنة ما بين مصادر مختلفة لنص العهد القديم، أو زي كتاب عبارة عن دراسة للعهد القديم مع مقارنة النص بمصادر مختلفة. فكان عامل كتاب فيه 6 عواميد 3 و3، وكل عمود فيه حاجة معينة، وحاطط العواميد دي جنب بعض علشان يقدر يقارن. هنا الاقتباس بيقول ايه؟ في الصفحة رقم 52 بيقول: وأهم ما لفت نظر أوريجانوس في العمودين الأول والخامس، الأول ده كان فيه ايه؟ النص العبري، والخامس ده كان فيه ايه؟ السبعينية، هو وجود كلمات وجمل بل وفقرات كاملة في السبعينية لا وجود لها في النص العبري أو العكس. يعني هو عنده العمود الأول ده النص العبري، العمود الخامس السبعينية، بيقارن ما بينهم، يجي يلاقي كلمات وجمل بل فقرات كاملة في العبري مش موجود في اليوناني، أو في اليوناني مش موجود في العبري. ده بسبب إيه؟ تحريف. تحريف ولا مش تحريف؟ في نفس الكتاب في الصفحة رقم 96 تحت عنوان الخاتمة أهمية السبعينية عندنا ككنيسة قبطية، بيقول إيه بقى؟ تحاول تفهم إزاي الآباء بيفكروا. ورثت الكنيسة عن المجمع اليهودي اليوناني الثقة الكاملة فيما قام به المترجمون الإسكندريون، حتى إنه لما قامت حركة المعارضة ضد هذه الترجمة من قبل يهود القرن الثاني الميلادي، تمسك بها آباء الكنيسة بمشاعر متزايدة من التقوى والإيمان في سلطانها الإلهي، معتقدين بما فيها من إلهام لا يقل عن الأصل العبري. خلي بالك بقى، الزتونة معللين الاختلاف بين السبعينية وبين النص العبري أنه لا يرجع إلى خطأ في الترجمة أو النقل، بل هو تعديل وتصحيح إلهي استلزمه الوحي لكنيسة المستقبل. طبعا الكلام ده مبني على أسطورة فيما يخص كيف تمت الترجمة السبعينية اليونانية، والكلام ده شرحناه بالتفصيل وفي فيديو مخصص للكلام عن الترجمة السبعينية. المهم ان احنا في عندنا نقطتين في غاية الأهمية، خلافات كثيرة جدا جدا بالجملة ما بين النص العبري والنص السبعيني اليوناني. المفروض ان الترجمة السبعينية اليونانية منقولة عن النص العبري، لكن في اختلافات بالجملة. آباء الكنيسة المسيحية بيعتقدوا ايه؟ ان الاختلاف ده مش نتيجة خطأ في الترجمة او النقل،
بل هو تعديل وتصحيح إلهي استلزموا الوحي لكنيسة المستقبل. عارف انت المسيحيين اللي بيتكلموا عن الناسخ والمنسوخ وبيقولوا مفيش حاجة اسمها ناسخ ومنسوخ واحنا بنرفض الناسخ والمنسوخ بكل جهل وعنجهية، ده بقى مش ناسخ ومنسوخ، ده كأن ربنا عمل إصدار جديد من كتابه. كان في كتاب، الكتاب ده ارميه على جنب، القديم ده فيه بقى خد لك نسخة جديدة معدلة من الكتاب ككل بلغة تانية، بأصفار زيادة، بإصحاحات زيادة، بنصوص زيادة، كتاب كبير كده كله على بعضه جديد. طبعا في تشابه كبير واتفاق كبير جدا ما بين النص العبري واليوناني، لأن أكيد في عنصر مشترك ما بينهم، لكن الخلاف أيضا كبير وضخم. وكل ده بسبب إيه؟ شوف بقى السذاجة، معلش أنا آسف، سذاجة. ليه بقى؟ هم قبلوا فكرة وحي الترجمة السبعينية بناء على أساطير اليهود اللي هم في الأصل اليهود العبرانيين، فقبلوا من اليهود العبرانيين الأساطير التي تؤيد وحي الترجمة السبعينية اليونانية. وبعدين فيما بعد يجي واحد زي يوستينوس الشهيد يقول أنا ما عنديش ثقة في شيوخكم وآبائكم، انتوا حرفتوا العهد القديم العبري. واتهام المسيحيين لليهود بتحريفهم للعهد القديم العبري منصوص عليه في كتابات كثيرة جدا. يا جماعة مش كده. طب وبعدين البروتستانت بقى بيضربوا بكل ده عرض الحائط، لأن البروتستانت ما بيقبلوش الترجمة السبعينية اللي فيها الأسفار القانونية التانية، بيرفضوا الأسفار القانونية التانية. فكل ده اللي هو التاريخ المسيحي المبكر اللي استلم من اليهود ومبني على أساطير، كل ده رميه، كل ده ملوش أي قيمة، كل ده خرف. لو كانوا بياخدوا بكلام الآباء كانوا زمانهم وافقوا الأرثوذكس والكاثوليك في موقفهم في قبول الأسفار القانونية التانية. مشاكل فوق مشاكل فوق مشاكل تخليك تقول في النهاية الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة. لو حاز هذا الفيديو على إعجابك فلا تنسى أن تضغط على زر أعجبني، ولا تنسى أن تقوم بمشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بنفس الموضوع. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة، لو أنت شايف أن مثل هذا المحتوى يستحق الدعم والرعاية، فقم بزيارة صفحتنا على باتريون أو باي بال، أو حتى قم بالانتساب للقناة. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.